نقول له انت راك. وكاين بعض اللاعبين اللي راسهم ما راهش معانا، يعني بصراحة، وانا تكلمت معاهم قلت له شوف اخي، انت لا ما راكش في الشبيبة راسك، انا نحترمك كلاعب ولكن لازم تسقم روحك، sinon انا نهضر مع الادارة. وين دراجي، نعطيك exemple، الناس تسائل، انا باك انا نحترم اللاعب ونحترم خاصة كي يكون اجنبي، كي يكون واحد تونسي او ليبي ولا اللي عندنا، يعني الانسان ما يلزمش يهضر معاهم un peu plus de finesse و respect. pourquoi؟ un étranger مخلي فاميلتو et cetera. وكنت تكلمت معاه باش الناس تعرف، انا ما جيتش قلت له، حكمته وحده، قلت له يا دراجي، يقولوا بلي تعرف تلعب البالون ولكن le comportement تاعك ماهوش، ما نجمش نلعبك انا هكذا. bon، قال لي moral مشاكل. احبس، الا عندك ال moral وعندك مشاكل، انا ما جيتش باش نطبعك وانت تمشي، لا، روح régler مشاكلك. بصح كاينه حاجة، انا راني قادرو ونخليه ينطريني، وكي ندير مباراة كل يوم نديرو يلعب باش نسيي نريكوبيريه، ولكن انا راني نسيي انت رحت en même temps régler اوامر تاعك مع ناس ولا ما على باليش مع من ولا ادارة ولا، l'essentiel régler. هكذا ما راح تنفع l'équipe. وقلت لل président هكذا انت راك تضيع في الوقت، هو راه يضيع في الوقت. يعني قلت له والانسان هذا لو كان ما يعرفش يلعب البالون يقولوا، بصح انا المعلومات اللي عندي وكنت نسمع من برا هم جابوا joueur ومليح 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 مليح، d'un seul coup ولا ماشي مليح ماشي مليح ماشي مليح، c'est qu'il y a quelque chose، كاين حاجة. وهذه هي، هذا هو السؤال اللي par exemple نعطيك ثانيك لاعبين كيما اليوم نشوفوا طوبال، نحيته كان اساسي، انا هضروا لي بزاف حوايج ملاح على طوبال. تانيك هضرت معاه، قلت له la veille تاع الماتش، قلت له وليدو شوف انت ان شاء الله تكون في المستوى كي تكون اساسي. قال لي ان شاء الله. في وهران ما كانش اساسي، اليوم يكون اساسي، ولكن ما عطانيش واش حبيت. اليوم قلت له عاود تراجع روحك. وكاين deux trois joueurs واحد اخرين هنا اللي راهم معانا ثانيك راح نزيد نحكمهم ونقول لهم ما تكونوش، مش غير هاد الزوج ولا ثلاثة ولا، normal. فلاحي par exemple هضرت معاه ويعطيه الصحه، خرج لي بالخرجه وليد فاميليا، قال لي normal شيخ، ما مديتش انا واش كنت déjà، انا مانيش راضي بال rendement تاعي. قلت له كي قلت هكذا الحمد لله. اليوم quelque part تفرط في JSK وتفرط فيا، بصح انا درتك اساسي، غدوه ما تلومنيش، راح نمد la chance d'autres joueurs. كاين d'autres joueurs، كاين des espoirs، voilà، كل واحد يدي حقه، وان شاء الله ما نحقروا حتى واحد وما نغلطوا مع حتى واحد.